ابد روح وانت عطلان، خلينا نشغل اغاني. لك انا باقي الموبايل، لك مو مخبل واموت لك بلاش واموت باقي الموبايل. وين كنت؟ من الصبح لهسه ادور عليك تفتر بالشوارع. لك هذا منين جبته؟ منين بقته؟ والله عاشت ايدك، راح نعطيك 5 مصرف فلوس جيبك، لا تقول واحد هذا اضمه انا، خوش؟ ما عليك. تفضل خوي، ما محتاج شيء. خويا هذا ابنكم المخبل اجرني وافتر بيه وديته للبيت وما اعطاني كروه وباقي التليفون. على سيف علي اخوي، واخوي مخبل بس ما يبوك، احنا ما نعطيه فلوس ما يمد ايده، انه بيبوق من الناس. ماشي تختلف علي غير اخوك المخبل باق تليفوني. واحنا شني طالعين من فطر.